امتى خديتي الشهادة الابتدائية؟ ما بقيتش عاقل، واقيلا في 2000 مني قالوا ما كاينش شي شهادة ابتدائيه، ديك الساعة عملتها. عاد خديتي. وماشي مشكل برلماني ما يكونش عنده عملت مستوى. احتياطيا وبالغدايد. هذا غير احتياطيا وبالغدايد. لا، بالغدايد، ها هو امي، ها هو حمار، ها هو قبال، ها هو مسقط. مني ما كاين برلماني وخصو يكون شوية بعدا. اش غيكون؟ خصو يكون قاري شويه، فاهم شويه، المغاربه. واعي شويه. المغاربة تم اختيار ديالهم عليا. فين عندك انت المشكل سي رمضان؟ الاخوان اللي معايا قالوا لي مالك انت مقصر من الشخصية ديالك، مالك زيد. خايف؟ انت. وانا ندخل الله دخلت وقال لا، قال لك انت الرئيس، ودابا حنا غادي، الله يخرجها بخير، هادشي اللي كاين. واش عادي انه برلماني اللي كيراقب الحكومه، كيصادق على مشاريع القوانين، وزيد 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 وزيد، شهادة ابتدائية وخدها حتى 2000؟ لا، انا نقول لك حاجة اخرى. قول لي. بالنسبة لهذا مدير المصالح اللي هنا، شنو الشغل ديالو؟ باش نجي انا ونهار اللي يكون عندي اجتماع نجلس معاه ويقرا لي ديك النصوص، وهذه هي وهذه لا وهذه واخا وهذه لا وهذه كذا، وندخل نطنطن ديك الاجتماع. فين كاين المشكل؟ انا رئيس البلديه، عندي مدير مصالح ورؤساء الاقسام ورؤساء المصالح. هل المكون هذا شنو الدور ديالو؟ كل واحد عنده التخصص ديالو. ويقدروا يدوزوا عليك الدكة كان عندك. ممكن. ماشي ممكن، ولكن انا عندي الثقة فيهم، واللي خلني راه ربع يخلصوا. ما معقدكش انك ما قاريش؟ علاش انا ما قاريش؟ انت دابا قاري احسن مني، وجاوبني. لا، انت عندك الحوان. والواد كان عليه البحر، كان عليه. انت عندك الحوان اكثر مني. وعلى اي حال لا.